السلام عليكم. دابا غادي نشوفو في هاد الدرس هذا الموفمون دي بلانيت اي ساتيليت، حركة الكواكب والأقمار الاصطناعية. هذا الدرس خاص بشعبتي أو مسلكي علوم فيزيائية وعلوم رياضية. إذا البداية غادي نشوفو قوانين كيبلر، دي لوا د كيبلر. إذا كبداية غادي نديرو واحد اللمحة أو واحد قراءة أو تعريف لهذا العالم يوهانز كيبلر. إذا يوهانز كيبلر، فكما تلاحظون هذه هي الصورة ديالو، فهو عالم رياضيات وكذلك فلكي وفيزيائي ألماني. كان أول من وضع قوانين تصف حركة الكواكب. ولد بألمانيا سنة 1571 27 ديسمبر، ووفاته بألمانيا في 15 نوفمبر 1630. وله عدة أعمال في البصريات وكذلك علم الفلك والرياضيات والميكانيك، وله أيضا مجموعة من الاختراعات. يمكنكم الرجوع إلى المصدر وقراءة المزيد عن هذا العالم يوهانز كيبلر. إذا غادي نشوفو دابا لي لوا د كيبلر، القوانين التي وضعها هذا العالم. إذا لي لوا د كيبلر، عندنا لوا دي زوربيت، أول قانون أو ما يسمى بقانون المدارات. إذا أشنو كيقول هذا القانون هذا؟ إذا شاك بلانيت، إذا حنا عندنا واحد البلانيت ها هي كما تلاحظون. إذا شاك بلانيت ديكري كترسم واحد إليبس، هذا هو إليبس، واحد المسار اللي هو إليجي كترسمو أوتور دو سولي. إذا هنايا لا ديستونس هذا كيتسمى كروند أكس، المحور الكبير، وكتكون الشمس إحدى بؤرته، يعني كتنتمي لهاد الكروند أكس. إذا إحدى البؤرة يعني فوير. إذا أشنو كيقول هاد القانون؟ هو أن كل بلانيت، شاك بلانيت ملي كدير موفمون ملي كدور أوتور دو سولي، كترسم واحد المسار إكليليجي حول الشمس، بحيث تكون الشمس إحدى بؤرتين. إذا بصفة عامة هذا هو القانون. والمسافة ما بين هنا وهنايا فكتسمى اثنان أ. إذا هنايا اثنان أ. أشنو كتسمى الاثنان أ؟ سي لونغور دو كروند أكس دو لا تراجيكتوار إليبتيك. بصفة عامة وبكل بساطة هذا هو القانون الأول، مفيه حتى شي صعوبة. اللي خصنا نعرفو هنايا هو أن كل بلانيت كدور أوتور دو سولي راه كترسم واحد الإليبس، وتكون نيت الشمس إحدى بؤرتين. إذا كيكون عندو جوج تاع البؤرات، وحدة هنا وحدة هنايا. إذا وحدة فيهم كتحتلها الشمس. القانون الثاني، دوزيام لوا، هو قانون المساحات، لوا دي زير. شنو كيقول هذا القانون هذا؟ حنا عندنا لو سيغمونت دو droite reliant لو سونتر سولي au centre de la planète P balaye des airs égales pendant des durées حتى هما يكونوا متساويين. إذا حنا عندنا السولي ها هي كتنتمي إحدى بؤرتي هذا المسار هذا اللي هو مسار إليجي ديال واحد البلانيت. إذا حنا عندنا هاد البلانيت هادي كاينة هنايا فهاد البوزيسيون à l'instant T1. إذا à l'instant T1 غادي تجي هنايا à l'instant T2. إذا كتحرك دونك كدير موفمون أوتور دو سولي، دونك كاين هنا à l'instant T2، وغتكون هنايا à l'instant T3 ثم à l'instant T4. إذا كتحتل مجموعة من المواضع. دونك حنا ملي كنرسم واحد السيغمونت اونتر السولي و البلانيت، ها هي هاد السيغمونت هادي ملي كتحرك بالاي دي زيغ، يعني كتكتسح واحد المساحة. دونك من تي ان تي دو كتكتسح واحد المساحة، دونك هادي كنسميها لا سيرفاس اس ان. نفس الشيء هنايا اس البلانيت في لانستون تي 3 من اس السولي البلانيت في لانستون تي 4 كتعطينا واحد لا سيرفاس اللي هي اس 2. دونك هنايا من تي ان تي دو استغرق هاد البلانيت هذا واحد لا دوغي اللي هي دلتا تي، اللي كنسميها دلتا تي تي ان. افيك دلتا تي ان سي تي 2 موان تي ان. وهنايا دلتا تي 2 هي تي 4 موان تي 3. إلا جاب الله كانت
هاد لا دوغي هادي اللي استغرق هاد البلانيت من بوزيسيون 1 لبوزيسيون 2 هي نفسها اللي استغرق من بوزيسيون 3 لبوزيسيون 4 مثلا في المثال واحد شهرين ولا شهر في المثال مثلا هنا لا دوغي هي شهر ولا دوغي هنا هي شهر. إلا جاب الله كانت هاد المدة الزمنية سون يعني إيكال متساويين ألوغ كو هاد لا سيرفاس إس أن راح حتى هي كتساوي إس دو. ها هي في الكونكلوزيون هنايا si delta t t1 égale delta t2 alors S1 la surface S1 égale la surface S2 بكل بساطة هذا هو الدوزيام لوا. بالنسبة للتروازيام لوا اللي هو كيتسمى لوا دي بيريود لو رابور T2 par rapport à T3 le rapport T2 par rapport à T3 à A3 pardon entre le carré le carré de la période et le cube de demi-grand axe. إذا هاد لو رابور هذا كيكون كونستونت يعني مربع الأدوار أو الدور على مكعب نصف طول المحور الكبير كيعطينا واحد لا كونستونت، وهاد الكونستونت هادي كتكون بالنسبة لجميع الكواكب كتكون متساوية اللي كدير موفمون اوتور دو السوليد. إذا اشنو كنقصدو حنا بالتي هي لا دوغي مثلا هاد البلانيت هذا كان في هاد البوزيسيون هذا الانستون تاعنا باش يجيب دورة كاملة واحد الدورة ويعاود يرجع لنفس البوزيسيون خاصه تي اللي هي هادي هاهي هادي تي هادي اللي كتسمى البيريود هي المدة الزمنية اللازمة باش ينجز واحد دورة تكون كاملة. إذا التروازيام لو هو اللي غادي نبقاو تخدمو به في الدرس. إذا تي على بويسونس 2 sur A à la puissance 3 كيكون كونستونت بالنسبة لجميع البلانيت غرافيتون اوتور دو السوليد. بالنسبة للتروازيام لوا هادشي اللي فيه. دابا غادي نشوفو واحد القانون اللي هو مهم غادي نحتاجوه في الدرس اللي هو تروازيام لوا نيوتن أو ما يسمى برانسيب d'action et de réaction. Principe d'action et de réaction. إذا شنو كيقول هاد التروازيام لوا si un système A exerce une force F de A sur B sur un système B, alors que le système B exerce aussi sur le système A une force F de B sur A. Ayant même droite d'action, même valeur, même direction, mais le sens opposé. إذا حنايا كيكون عندنا واحد السوليد هو A. السوليد هذا A عنده لا ماس ام A كيكون واحد السوليد B عنده لا ماس ام B كتكون بيناتهم واحد لا ديستونس اللي هي AB. الوغ كو هاد A هذا شكون اللي كيطبق عليه واحد الفورس هو B دونك هادي سي F de B sur A. نفس الشيء بالنسبة ل B كيطبق عليه A واحد الفورس اللي هي F de A sur B. إذا هنايا هاد جوج تاع القوى كتكون عندهم لو سونس اوبوزي ولكن ميم انتونسيتي ميم ديريكسيون. إذا هانتوما هنا درنا لو سين موان ولكن كتكون عندهم ميم انتونسيتي. إذا هاد القوانين هادو راه مهمين في باقي محاور الدرس. إلى اللقاء. الفيديو آخر اللي غادي ندخلو لتطبيق القانون الثاني لنيوتن على هاد الكواكب. شكرا.